اهلا، صحيت، لاباس؟ واش جديد؟ Agrodil. هذو c'est les pâtes de l'Est, c'est bien confisquées. Confisquées تاع العدالة. هذا الكل، هذا الكل les complexes كله marche، كل يخدموا. كاين même les travailleurs الكل 100%، وزدنا اخرين. مليح. وكان اللي درنا mise à niveau، اللي قلنا des états هذاك عدلناهم وكلهم opérationnels 100%. كنت ما بديتوا تنتاج الانتاج؟ كنت باش تبع المدار، احنا عندنا تاع المدار. Donc c'est l'industrie beaucoup plus que l'agriculture. ان شاء الله تدخل باش تعاوننا في تاع صافيه تاع الزيت في شراق، هذه اللي تاع biscuitier. كلهم في الانتاج. كلهم في الانتاج، وكاين اللي عندي extension pour كيما في ادرار، عندنا ال moulin هذاك تاع ادرار يخدم غير 400 minoteries و 300 saumonniers، donc عندنا ان شاء الله باش نديروا 1000 minoteries، باش كاين terrain ثم انا درنا باش شوف الكارثه اللي عاشتها البلاد تاع الاختلاسات وتضخيم الفواتير وهذه. Bon، اليوم لازم نسترجع المال تاع الدوله، المال المكمون، يعني اللي هم داسينه وما فقناش به في les îles Vierges وفي غيرها، يجي نهارو. Mais en tout cas الامور اللي ظاهره هذه تسمح للخزينه باش تسترجع جزء من الاف الملايير دي الدينارات. الوحدات المسترجعه تم راهي تخدم دركا en exploitation كامل. Même les fermes. مليح. لا، فيه نفس جديد، كان فيه تهاون في الواقع، يعني faut rendre à César ce qui appartient à César. ما الوزير الاول ملي كان وزير صناعه هو اللي رجع الاغلبيه نتاع. كنا معاه. السيد الرئيس، الشركه القابضه اغروديف استرجعت 37 وحده انتاجيه، والان راهي منها 35 راهي تشتغل بقدره انتاجيه 100%، وهذا من اجل تنويع المنتجات تاع الشركه، ومن اجل كذلك توفير المواد في السوق الوطنيه والذهاب بها الى التصدير والحفاظ على العمال. الان 35 فيها 200 اليد العامله. 2234. عامل اللي درنا. وكانوا يخدموا une saison بركه، بعد زدنا d'autres équipements باش يخدموا toute la saison، à chaque fois يخدموا un produit. تاع la tomate. Tomate، les abricots، كل حاجه في الوقت تاعها. يعني الانسان ذكي، l'homme d'affaires، l'industriel يدير ال concentré. Concentré، هذا باش نديرو درك. ومن بعد ي déconcentre pendant l'année، ما تكونش موسم. C'est la tomate. C'est pour ça qu'on a interdit l'entrée du concentré de tomate. Les producteurs de la tomate industrielle يديروا du triple concentré. هما يبيعوه ما فيه فايدة. Non. Triple concentré يخليك تخدم 8 شهور زيادة فوق الموسم. واليد العاملة خالصة والكهرباء خالصة والى اخره. ان شاء الله. هذه تاع تيميمون تزليجه ثاني كبيره، هذه fonctionnelle، opérationnelle. Très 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 demandé. عندنا ثلاث انواع: مشماش و abricot و citron. التصفيه تاع الزيت. هي. ما تفوتوش المرحله الاخرى، la trituration carrément. La trituration لازم d'autres équipements، لازم نعاودوا لها. Bien sûr، ما c'est marché. جات في كاين في ال port، donc كاين terrain تما، انا ان شاء الله دومونديناه باش يعطوه لنا نديرو فيه l'extension. OK. لا، هي الفائده نتاعنا اننا ننتج حبوب زيتيه ونخرج منها، نستنتج منها الزيت نتاعنا. نخرجوا اعلاف معاه. والاعلاف، تغذيه الانعام وذاك الشيء، هذه الفائده. تصفيه الزيت معليش معليش مؤقتا خير من الاستيراد تاع الزيت مصفى، ولكن غير كافي، غير كافي. لا، احنا ما نشوفوش على مستوى واحده ولا وحدتين ولا ثلاث وحدات، نشوف على مستوى اقتصاد وطني. المواطنين، تكاثر المواطنين ماشي وطالع، 50 مليون جزائري، ان شاء الله قبل العهده هذه يكونوا 50 مليون جزائري، 50 مليون. ما زلنا عندنا الثلث تاع السكان تاع الشباب تاعنا يقراو من الابتدائي حتى التعليم العالي، بالاضافه الى التكوين الى اخره. اذا لازم. نركز على الانتاج، نقوي الانتاج. Toute la chaîne de valeur. La chaîne de valeur، حتى نعوض الشيء اللي راه ماشي يضيع، ولكن الشيء اللي راه نستهلكوه محليا. De toute façon les problèmes تاعهم راك تعرفهم. ان شاء الله قدام. ان شاء الله، بارك الله فيك. بارك الله فيك، صحيح.